أصدقائي الكرام، اليوم غنقدم لكم إن شاء الله بداية الموسم الحصاد عندنا كما تشاهدون. خيرات ربي إن شاء الله. البال موسم حصاد 2020 خيرات ربي ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. كما تشاهدون أصدقائي الكرام، ها هو الخيش، ها هو البال أصدقائي. خيرات ربي يا أصدقائي الكرام ما شاء الله.